بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب المرحلة الثانية قسم تقنيات المختبرات الطبية. اليوم محاضرتنا لهذا الأسبوع هي الليمفاتيك سيستم لمادة الهيستولوجي البراكتيكال. احنا آخر محاضرة أخذنا السيركيولاتوري سيستم، تكملتها راح نبدي هسه بالليمفاتيك سيستم. والليمفاتيك سيستم تعريف الجهاز الليمفاوي. The lymphatic system or lymphoid system is an organ system in vertebrates that is part of the circulatory system and immune system. إذن هو عبارة عن عضو موجود داخل الvertebrates، داخل الفقرات الموجودة بداخل الجسم، يكون جزء من الجهاز الدوران والجهاز الدفاعي المناعي بداخل جسم الإنسان. هذا كتعريف بسيط للجهاز الليمفاوي lymphatic system or lymphoid system. It is made up of a large network of lymph. هو متكون الجهاز الليمفاوي من شبكة كبيرة من الليمف اللي هي متكون من lymphatic vessels, lymph nodes, lymphatic or lymphoid organs and lymphoid tissues. إذن هو متكون من أوعية لمفاوية وعقد لمفاوية وأورغانز، أيضا أعضاء لمفاوية وأنسجة لمفاوية. هاي المكونات مال lymphatic system. The vessels carry a clear fluid called lymph. إذن هي الأوعية الموجودة داخل الجهاز الليمفاوي وظيفتها نقل clear fluid اللي يكون هو سائل clear شفاف نطلق عليه الليمف. Unlike cardiovascular system, the lymphatic system is not a closed system. The human circulatory system processes an average of 20 liters of blood per day through capillary filtration. عكس الجهاز الوعائي القلبي، الجهاز الليمفاوي ما يكون على شكل سيستم مغلوق، تمام؟ وبداخل الجهاز الدوران بداخل جسم الإنسان يحتوي على كمية دم تقريبا 20 لتر per day which removes plasma from the blood، واللي هو تتم عملية إزالة البلازما من الدم. Roughly 17 liters of the filtered plasma is reabsorbed directly into blood vessels. وبصورة قوية جدا 17 تقريبا لتر من البلازما اللي فلترناها راح تتم إعادة امتصاصها بصورة مباشرة بداخل الأوعية الدموية blood vessels، تمام؟ While the remaining 3 liters are left in the interstitial fluid اللي هو between the tissues. احنا حكينا بشكل عام انه 20 لتر، 17 قلنا يتم إعادة امتصاصها بداخل الأوعية الدموية، والثلاثة البقية الثلاث لترات البقن يكون موقعهن بين ال interstitial fluid اللي هو between the tissues، النسيج بين الخلايا، السائل بين الخلايا. One of the main functions of the lymphatic system is to provide an accessory return route to the blood for the surplus 3 liters. إذن أحد الوظائف المهمة للجهاز الليمفاوي اللي هو له العديد من الوظائف، توفير طريق عودة أساسي للدم to the blood for the surplus 3 liters للثلاث لترات اللي بقن من أصل 20 لتر، تمام؟ هسه راح نيجي ناخذ الستركتشر مالته، التركيب أو الهيئة للجهاز الليمفاوي. The lymphatic system consists of conducting network of lymphatic vessels, lymphoid organs و lymphoid tissues and the circulating lymph. إذا مثل ما قلنا يتكون من قناة أو شبكة تحتوي على الأوعية الليمفاوية والأعضاء الليمفاوية والأنسجة الليمفاوية and circulating lymph، وأيضا الليمف اللي يكون بداخل الجسم. إذن يتكون من primary lymphoid organs أعضاء لمفاوية أساسية، وعندي النوع الثاني secondary lymphoid organs. نبدأ أول شيء primary lymphoid organs. The primary or central lymphoid organs generate lymphocytes from immature progenitor cells من الخلايا الأصلية. The
thymus and the bone marrow constitute the primary lymphoid organs اللي هو الثايمس والبون مارو يشكلون ال primary lymphoid organs involved in the production and early clonal selection of lymphocyte tissues وأيضا تتم تداخل هذني ال primary lymphoid organs بصناعة ال selection clonal selection للأنسجة أنسجة خلايا الليمفاوية. هسه عندنا أول content من عند ال primary lymphoid organs اللي هو البون مارو. Bone marrow is responsible for both the creation of T cells, prosecutors, and the production and maturation of B cells. إذن هو مسؤول عن شغلتين أساسية: صناعة الخلايا T cells, precursors, and صناعة أو تشكيل and نضوج خلايا ال B cells, which are important cell types of the immune system اللي هنا تقريبا اثنيناتهم يشكلن نوع من أنواع الخلايا المهمة جدا للمحافظة على الجهاز المناعي. From the bone marrow, B cells immediately join the circulatory system and travel to the secondary lymphoid organs. إذن من خلال النخاع العظم الخلايا الليمفاوية نوع B بصورة سريعة جدا ترتبط ويا الجهاز الدوران و travel to secondary lymphoid organs وتروح للجهاز أو للأوعية الليمفاوية الثانوية in search of pathogens على مود تبحث على المواد أو في الكريتشرز اللي تكون باثوجين اللي هي تكون الغريبة، يعني الفورين ماتيريالز، الفورين فيروسز، الفورين بكتيريا إلى آخره، على مود تقضي عليها. أول شيء تبحث عليه وراه تقضي عليه لأن قلنا وظيفتها دفاعية بداخل الجسم. T cells on the other hand travel from the bone marrow to the thymus. تمام؟ هسه أنا عندي بالعكس صارت ال T cells منين travel تروح من النخاع العظم إلى الثايمس. أنا عندي ال B cells قلنا from the bone marrow، B cells رأسا تروح للسكندري lymphoid organs. أما T cells قلنا تروح من البون مارو إلى الثايمس where they develop further and mature، واللي تكون هناك تتطور أكثر وتتم عملية نضوج خلايا T cells. Mature T cells then join B cells in search of pathogens. إذن وبالتالي يرتبطن الخلايا الناضجة النوع T وترتبط بال B cells ويبحثن اثنيناتهن عن المواد الغريبة بداخل الجسم. The other 95% of T cells begin a process of apoptosis, a form of programmed cell death اللي هو موت الخلايا المبرمج. The thymus increases in size from birth in response to postnatal antigen stimulation باستجابة أو تحفيز هذا الانتيجين. It is most active during the neonatal and pre-adolescent periods ويكون فعال بمرحلة قبل المراهقة. مرحلة المراهقة puberty أو سن البلوغ by the early teens the thymus begins to atrophy and regress اللي هو راح يبدي يصير عنده ضمور وشكله يتراجع with adipose tissue والنسيج الدهني mostly replacing the thymus trauma. However, residual T lymphopoiesis continues throughout adult life. تستمر T lymphopoiesis تستمر بالadult life. The loss or lack of the thymus results in severe immunodeficiency and subsequent high susceptibility to infection. إذن عندي أني نقصان أو قلة بالثايمس راح يؤدي لي إلى severe immunodeficiency، قلة كفاءة بالجهاز المناعي بصورة قوية جدا، و subsequent high susceptibility to infection، واحتمالية أيضا احتمالية جدا عالية تكون بإصابة بعدوى أي نوع من أنواع العدوى. In most species the thymus consists of lobules divided by septa which are made of epithelium، بتكون متكونة من الابيثيليوم نسيج الطلائي. It is therefore often considered an epithelial organ. إذن بعض الأحيان نعتبر أنه جهاز
طلائي أو عضو طلائي. T cells mature from thymocytes proliferate and undergo a selection process in the thymic cortex before entering the medulla to interact with epithelial cells. وأيضا عندي thymus provides an inductive environment for the development of T cells، وهذا يوفر لي أدي بيئة مناسبة thymus لنمو وتطور خلايا T cells. أيضا وعندي الخلايا الهيماتوبويتيك progenitor cells، الخلايا المكونة للدم، بالإضافة تكون thymic stromal cells allow for the selection اختيار of a functional and self-tolerant T cell repertoire. Therefore, one of the most important roles of the thymus is the induction of central tolerance. إذن تكون هاي أحد important roles of the thymus اللي هي آخر شيء بالمقطع هذا induction of central tolerance. عندي secondary lymphoid organs، النوع الثاني بالأعضاء الثانوية الموجودة بالجهاز الليمفاوي the secondary or peripheral الجانبية lymphoid organs SLO. S جاي من secondary والL lymphoid والO organs اللي هي مختصر مالتها which include lymph nodes and the spleen. اللي هذا مكوناته عبارة عن الليمف والعقد والطحال. Maintain mature naive lymphocytes and initiate an adaptive immune response. وأيضا يحافظ ويشكل الاستجابة المناعية الادابتيف تكون متأقلمة. The peripheral lymphoid organs are the sites of lymphocyte activation by antigens، وتكون هي الموقع لتفعيل الانتيجينز. Activation leads to clonal expansion and affinity maturation. Mature lymphocytes recirculate between the blood and the peripheral lymphoid organs. والخلايا الليمفاوية الناضجة يتم إعادة دورانها بين الدم وبين الجهاز أو الأعضاء الجهاز الليمفاوي until they encounter their specific gene لحد ما تواجه أو تلقي مضاد معين أنتيجين معين. عندنا أول نوع من عندنا السبلين. The main functions of the spleen الوظائف الأساسية للطحال هي to produce immune cells to fight antigens. إذا هو ليكون تتم نتج أو إنتاج أو تشكيل خلايا مناعية على مود fight تحارب الانتيجينز to remove particulate matter and aged blood cells mainly red blood cells. أيضا عملية استخلاص أو التخرج من مادة معينة والخلايا الدم الحمراء اللي يكون عمرها أكثر يعني كبير جدا بصورة أساسية اللي هي خلايا الدم الحمراء to produce blood cells during fetal life. وأيضا إنتاج خلايا دم خلال نمو الجنين. The spleen synthesizes antibodies in white pulp and removes antibody-coated bacteria and antibody-coated blood cells by way of blood and lymph node circulation. وأيضا قلنا الطحال مسؤول عن synthesize antibodies صناعة الأجسام المضادة in white pulp واستخراج coated antibody bacteria والantibody coated أيضا blood cells عن طريق الدم والعقد الليمفاوية دوران العقد الليمفاوية. هاي كل ما يخص بالسبلين. عندنا الليمف نودز تكون من 3 مكونات tertiary lymphoid organs أعضاء لمفاوية من الدرجة تكون الثالثة والother lymphoid organs أيضا أنسجة لمفاوية أخرى والlymphatic vessels الأوعية اللمفاوية. What does the lymphatic system do؟ شنو يكون الجهاز الليمفاوي مسؤول عن العمل؟ lymphatic system is part of the immune system هو يكون جزء من الجهاز المناعي. It also maintains fluid balance and plays a role in absorbing fats and fat-soluble nutrients. إذن هو يكون جزء من الجهاز المناعي بداخل الجسم. مثلا إذا نريد نسأل على وظيفته أو شنو اللي هو يسويه بداخل الجسم. وأيضا المحافظة على الفلويد بالانس التوازن السائل الموجود داخل الجسم السوائل، ويلعب دور مهم بامتصاص المواد الدهنية والمواد المذابة الدهنية تكون أيضا بداخل المواد الغذائية.
راح نجي هسه ناخذ الوظائف مال الجهاز الليمفاوي. The lymphatic system has 3 main functions. عنده 3 وظائف أساسية بشكل عام. أول وحدة it maintains the balance of fluid between the blood and tissues known as fluid hemostasis. إذن يكون الجهاز الليمفاوي مسؤول على المحافظة بالتوازن السوائل بين الدم والأنسجة، ومعروفة أيضا هاي العملية باسم known as fluid hemostasis. النقطة الثانية it forms part of the body's immune system and helps defend against bacteria and other intruders. إذن صار عندي وظيفتين مهمة له اللي هي يكون جزء من الجهاز المناعي بداخل الإنسان. إذن هو يشكل جزء من الجهاز المناعي و helps defend against bacteria and other intruders، ويساعد بالدفاع ضد البكتيريا اللي تصيب الجسم والمواد الغريبة الأخرى اللي يكون احتمال الشخص ينصاب بها. It facilitates absorption of fats and fat-soluble nutrients in the digestive system. وأيضا يسهل امتصاص المواد الغذائية تذوب بالدهون والدهون بداخل الجهاز الهضمي. إذن عندي هنا 3 وظائف مهمة للجهاز الليمفاوي. تبدي أول شيء من المحافظة على الفلويد بين البلاد والتشيوز، وأيضا قلنا يشكل جهاز مناعي بداخل الجسم ويسهل عملية امتصاص الفات والفات soluble nutrients بداخل الجهاز الهضمي. How does the lymphatic system fight infection؟ شلون أو كيف تتم عملية محاربة العدوى عن طريق الجهاز الليمفاوي؟ The lymphatic system produces white blood cells known as lymphocytes. There are 2 types of lymphocytes, T cells and B cells. They both travel through the lymphatic system. إذا أنا عندي بشكل مختصر وبشكل بسيط الجهاز الليمفاوي مسؤول عن إنتاج الخلايا الدم البيضاء اللي اسمها المصطلح مالتها الليمفوسايتس. نوعين عندي من الخلايا الليمفاوية، الخلايا نوع تي والخلايا نوع بي، واثنيناتهن يسافرون أو ينتقلن عن طريق lymphatic system. As they reach the lymph nodes, they are filtered and become activated by contact with viruses, bacteria, foreign particles. من يوصل للعقد الليمفاوية lymph nodes، هاي عندي lymph nodes، يوصل انها راح يبدأ يصير filtered، تتم تصفيتهن تمام أو ترشيحهن and become activated ويصيرن فعالات. من يوصلن هاي المرحلة راح يتفعلن وين؟ من راح يحتكن بالفيروسات والبكتيريا والمواد الغريبة بداخل الجسم and so on in the lymph fluid. From this stage the pathogens or invaders are known as antigens. وبهاي الحالة من راح يكون البكتيريا والفورين materials foreign particles والفيروسات إلى آخره راح نعرفن بالانتيجينز. As the lymphocytes become activated they form antibodies and start to defend the body. من راح يبدأ يتفعلن هذين الخلايا الليمفاوية شوي شوي، راح يبدأ يشكلن الأجسام المضادة على مود الأجسام المضادة بدورها تدافع على الجسم. They can also produce antibodies from memory if they have already encountered the specific pathogen in the past. وأيضا يقدرن ينتجن antibodies أجسام مضادة من الميموري إذا هن أصلا بالقبل تعارضن ويا السبيسيفيك باثوجين past. هسه راح نتعرف على الأمراض اللي يسببها الجهاز الليمفاوي. The lymphatic system can stop working properly if nodes, ducts, vessels or lymph tissues become blocked, infected, inflamed or cancerous. الجهاز الليمفاوي يقدر بكل سهولة يتوقف عن العمل، يقوم بعد ما يشتغل شو ما هو كان يشتغل بالسابق. إذا العقد الليمفاوية، القنوات الليمفاوية، الأوعية الدموية، الأنسجة أو أنسجة الليمفاوية ينغلقن أو بلوكت ينسدن، يقوم بعد ما يفوت بهن الدم infected يصابن بعدوى، يلتهبن أو يصير بهن سرطان. أول مرض عندنا الليمفوما، سرطان الليمفوما، وهذا احنا شارحيه أكثر من مرة.
cancer that starts in the lymphatic system is known as lymphoma. إذن هو أحد أنواع السرطانات اللي يبدي بالجهاز الليمفاوي معروفة known as lymphoma. It is the most serious lymphatic disease. وهو يكون أكثر الأمراض الليمفاوية بجهاز الليمفاوي يكون أكثرهن خطر اللي هو الليمفوما. الهاتشكن ليمفوما affects a specific type of white blood cells known as red Sternberg cells. إذن أدي النوع من أنواع الليمفوما اللي هو الهاتشكن ليمفوما تأثر على نوع معين من الخلايا الدم البيضاء اللي هي معروفة as red Sternberg cells. Non-Hodgkin lymphoma refers to type that do not involve these cells. إذن عندي النون هاتشكن والهاتشكن. الهاتشكن قلنا يأثر على نوع معين من خلايا الدم البيضاء اسمها ريد ستيرنبرغ، والنون هاتشكن ليمفوما يشير إلى types that do not involve these cells، ما تتداخل ويا هاي النوع من الخلايا مع ريد ستيرنبرغ. عندي النوع الثاني من الأمراض الجهاز الليمفاوي اللي هو Lymphadenitis، وإحنا قلنا شكو TIS بالأخير معناته إنه شنو inflammation. إذن sometimes a lymph node اللي هو التهاب العقد الليمفاوية. sometimes a lymph node بعض الأحيان العقد الليمفاوية أو العقدة الليمفاوية تتورم أو تنتفخ because it becomes infected، لأنه هي تصير أصلا بها عدوى فبالتالي راح تنتفخ أو تورم. The nodes may fill with pus، راح يمتلن ويا بداخله يكون pus اللي هو القيح creating an abscess ويشكل لي خراج بداخلهن. The skin over the nodes may be red or streaky، ويكون السكن بداخلهن over the nodes على العقد الليمفاوية يكون شكله أحمر محمر. Localized lymphadenitis affects the nodes near the infection, for example as a result of tonsillitis، واللي هو يكون near infection على سبيل المثال التهاب اللوزتين اللي هو tonsillitis. النوع الثالث عندي من أمراض الجهاز الليمفاوي اللي هو lymphedema اللي هي الودمة أو الودمة الليمفاوية if the lymphatic system does not work properly. For example, if there is an obstruction, filled fluid may not drain effectively. إذا يكون هناك الجهاز الليمفاوي ما يشتغل بصورة صحيحة أو الصورة المطلوب بها، على سبيل المثال إذا يكون هناك انسداد بداخله fluid may not drain effectively، والسائل ما راح يفوت بداخله يعني الأوعية الليمفاوية بصورة فعالة. As the fluid builds up, this can lead to swelling, for example in an arm or leg. This is lymphedema. إذا بالتالي من راح يصير عندي انسداد راح يسبب لي تضخم أو تورم للقدم أو الذراع، وبالتالي هذا اللي يعرف اللي هو الليمفوديما. تمام. The skin may feel tight and hard and skin problems may occur. In some cases fluid may leak through the skin. إذا إنه الجلد الإنسان داخل الليج أو الأرم يكون قوي جدا وتايت، وأيضا تكون محصبة لمشاكل بداخل السكين. في بعض الحالات السائل هذا اللي هو متجمع عن طريق الانسداد بداخل هذا السكين يبدي يخرج خارج السكين، وبالتالي راح يسبب لي مشاكل بالجسم. Why do lymph nodes swell؟ شنو سبب تضخم العقد الليمفاوية؟ The swollen glands that occur, for example, in the neck during a throat infection are in fact enlarged lymph nodes. إذن هو أدي تضخم العقد الليمفاوية اللي يصير على سبيل المثال بداخل العنق، لأنه أصاب العنق مثلا بعدوى الثروت are in fact اللي بالحقيقة تضخم بالعقد الليمفاوية. Lymph nodes can swell for two common reasons، وأسباب التضخم العقد الليمفاوية أن أكثر سببين شائعات اللي هي reaction to an infection و direct infection of lymph nodes. reaction to an infection اللي هي استجابة أو تفاعل إلى عدوى معينة. The lymph nodes react when foreign material is presented to immune cells through the lymph that is drained from infected tissue. اللي معناته اللي هو يكون العقد الليمفاوية تتفاعل ويا المواد الغريبة اللي تدخل الجسم اللي هي presented اللي تقدم لها على شكل تكون خلايا
مناعية through the lymph that is drained from infected tissue اللي استنزفت من الأنسجة المصابة. إذا عندي هذا الرياكشن to an infection أول نوع من أنواع swollen lymph nodes. النوع الثاني direct infection of the lymph nodes العدوى أو الإصابة المباشرة للعقد اللمفاوية. The nodes can become infected and inflamed as a result of certain infections that need prompt and antibiotic treatment. This is Lymphadenitis اللي هو يمكن أن تصاب العقد اللمفاوية تصاب بالعدوى والالتهاب كنتيجة من عدوى أو بعض الالتهابات اللي تحتاج إلى معالجة بالأجسام المضادة بصورة سريعة اللي هو هذا الليمفودينايتس اللي هو ذكرناه فوق اللي هو التهاب العقد اللمفاوية. تمام. هسه ناخذ مراجعة سريعة لمحاضرتنا اللي أخذناها هذا اليوم اللي أخذنا الليمفاتيك سيستم تعريف بسيط للليمفاتيك وقلنا اللي هو موجود بداخل الأورغانز بداخل الفيرتبريتس ويتكون من كونتنتس ذكرناها الكونتنتس وقلنا الستركشر مالت التركيب يتكون من نوعين البرايمري ليمفويد أورغانز والنوع الثاني سكندري ليمفويد أورغانز وذكرنا من يتكون السكندري ومن يتكون البرايمري وعرفنا شلون طريقة عمل الليمفاتيك سيستم ووظائف الجهاز الليمفاوي. تمام. وعرفنا شلون يبدي يحارب الانفكشن والفورنج ماتيريالز اللي تدخل بداخل جسم الإنسان وعرفنا شنو الأمراض اللي يصيبن الجهاز الليمفاوي من الليمفوما وتنقسم إلى قسمين قلنا الهاتشكن والنون هاتشكن سيلز والليمفودينايتس اجتهاد العقد الليمفاوي والليمفوديما اللي هي تكون الوذمة بالعقد الجهاز الليمفاوي وعرفنا شنو سبب انتفاخ أو تورم العقد الليمفاوية. شكرا لحسن الاستماع والإصغاء طلاب. نشوفكم بالأسبوع المقبل إن شاء الله. مع السلامة.